غير شباب في ال poteau، فهمت خو؟ خدمة ما كاش، من بعد جيت تقول لي تفوتي. بيني وبينك فوتي على الانسان يهضر la logique، ترفد la droite تدي 30، ترفد la gauche يعطوك 40، و les jeunes ما كاش، واحد ما كاش، ماشي خدامين les jeunes تاعنا، ماشي خدامين، مشتاقين خبزه. اه ما فهمت. عندك راني خدام. هذا خدام. خدام. بالك خدام عندهم. ننصحك انت واش دير؟ واش تحلي في البرلمان هكذا يا اخي؟ عبا كيفاش نجيها؟ انا نقول لك تنفيسه إيه. واش من سيارة؟ هكذا إيه. وفي الانتخابات خويا العزيز، انتخابات انا شخصيا نهضر على نفسي، انا ما نفوتيش. علاش؟ ما نفوتيش parce que ما في حياتي ما فوتيت. jamais vote. وباش نفوتي على بنادم ما سما نعرفوش. نعاونو باش يدي دراهم على ظهري. لا لا، ما كان. فهمت؟ ما كاش منها. نعاون زوالي oui، نفوتي على هذا في حومتي، قال كما يقولوا هذيك واسمها تاع comité de quartier، بالك باش ينقي لي حومتي. بصح باش نفوتي على واحد ما نعرفوش يدي 40 مليون على ظهري، ما نفوتيش خير يا اخي العزيز. شوف، كاينه حاجة. بوتفليقه مليح، ما تجبدوش. لا لا، لا لا، انا الرئيس مانيش contre الرئيس. دوك الناس هادو كيفاش راهم يديروا أخو؟ الكارطه تاع ال vote، انا ما يحوش عليا الكارطه تاع ال vote، parce que انا نفوتي ما نفوتيش ما يهمنيش. هادو الناس اللي جايين من برا يعطوا لهم بناء فوضوي، ابني هنايا، من بعد résidence ما عندوش خو، résidence ما كاش من يجيبها. alors لازم تفوتي بالكارطه هذيك، هذيك هي البيان اللي يبين باللي فوطا قال في بني مسوس ولا فوطا في باينام، باش ينجم بهذيك الكارطه ينجم كيما يقولوا يدير résidence. alors الناس اللي تفوتي شكون؟ الناس اللي لا غالب محتمه بالكارطه هذيك، لازم يكاشيها باش يخرج كوارط ويعيش معنا. sinon عباد كيما حنا رانا عايشين عندنا résidence، حنا ما نفوتيوش وما ناس سامعين كاع بال pouvoir هذا كيما جا كاع. اخرى ما سامعين. إيه، انا عايش على ال poteau خو، هذه هي معيشتي. وين المشكل؟ ها هذه هي يا خويا العزيز. واللي يحب يفوتي ربي يسهل، واللي ما يحبش هذه هي. انسان قال لك طير الحور ولا تنحكم ما يتنخبطش. حنا يا طار ما تخبطش، حنا ما تخبطوش خو. تحيا ال poteau، هذه هي، وتحيا الرئيس. هذا ال poteau تاعي دوك ولا نحيت ال poteau هذا راك ضيعتني. دوك ولاك حاب تنحاه نضيع انا، ولاك حاب تخليها تسمى المعيشة تزيد تمشي، وانت خير وخدم راسك وخمم كيما حبيت يعني. ولاك حاب نعيش انتيك، خلي لي ال poteau تاعي. من 63، من 63 والناس تفوتي يا خو. فايده وين راهي؟ وين راهي الفايدة اخو؟ دوك ترفد يديك وكذا. انا كاينه حاجه، انا لو كان تقول لي جيت ترفد يديك عندك تشيبا يا حسرة، ما نكذبش عليك خويا، كروبي كيما حبيت نجيك. انا ما كاش كاع عارف راك في الجيب وما كاش قهوي من ذاك حبيبي، راه كار ولا قهوة flexi les 10 عطو هكذا كيما هكذا كبير ماشي مزوج، 290 ماشي مزوج، لا دار لا دوار، ما كاش خدمه، ما عنديش طوموبيل، صحابي بكرارس، انا ما كاش من غير خو. poteau ديالي هاوليك هاي معيشتي والله غير هاك ما كاش. فيستا حالت. فيستا حالت غير من ال poteau. هيا خمم عليا شوية تشوف، يخمم est-ce que تنجم تجيبني نخدم مع هاد الناس ندير 40 مليون ولا 30 مليون؟ هو الدور. انا اعطيني 10 ملايين نشارك فيهم يا خو، 10 نعيش حياة حلوه. 10 ملايين خويا انا نقول لك نعيش بالتقلاش. اي 10 ملايين يا اخي، انت تدير 40 واش دير بها؟ bon d'essence باطل ولا راني غلط؟ إيه bon d'essence قوبه، bon d'essence قوبه حاجة الاولى. وين حبيت تتعشى تروح تتعشى، soit شيراتون، سوفيتال، هادو. chambre في شيراتون. إيه. في الصيف عندك les bungalows، وينك حاب تروح خو؟ وين les bungalows ديالك، راك فاهم؟ البحر déjà اصلا كاع البحر ديالك. زيد هيا قول. هذا ما يتفكرناش. ما تفكرنيش، ما كاش يتفكرني اخو. انا ال poteau تفكر دارهم ولا تفكر عائلته راه مليح. ايه شكون راح يتفكرني؟ يقول لي هيا، قول لي دوك. تفكرنا حنا. خدم راسك معايا، قول لي شكون راح يتفكر الزوال. هيا خدم راسك. هذا قد ما نطلع الحسابات ما لقيتلاش الحساب. هيا قول لي، تشوف ما كاش خو، ما كاش كذب عليك. حنا انا عايشين كيما كتب ربي. كيما كتب. ربي كاتب لنا الرزق هو يطيح علينا. الحمد لله يا سبا صديق كيفاش يجي من الناس هذوما لا ما يرشحوا لوحدهم ويقولوا لك نديروا ونديروا ونديروا، parce que والله ما راح يديروا والو. ما كاش اللي يدير خو. الانسان ولا دار لعمرو، parce que كل سبه رب العالمين مقدركم كلش كاع ربي يعطي لك. من العبد هذا والله غير ينحي هذا اللي جاي يعمر جيبه ويروح، ما كاش يجي يعاون، ما كاش. حنا خوا في الدار ما نتفاهموش، خوا في الدار، خوا في الدار ما نتفاهموش، خوا في الدار ما نتفاهموش. إيه. هاي حبابك دوك انت جايب لي 200,000 والله غير البركة غير راح. بكري كانت 10,000 زربيه قد هاك، فاهم؟ انا نقول لك 5000، 5000 هذيك تاع 2000 فرنك تاع بكري تزهى بها، شري بها الكازوز الحليب والخبز. جايب لي 200,000 انا. صحتك خويا. هيا صحة معنا. دوك فيها دي 200,000 ما فيهاش ديسا، 100,000 كانت فيها تاع واسمها هذيك تاع طورو داير لي حيوان. بيني وبينك خو تسمى ما كاش دراهم ما فيهمش قيمة. 100,000 داير لي حيوان، تسمى كيفاش حنا حيوانات كاع يتيك. تسمى حنا هوايش. يعني في 100000 و50000 l'éléphant و taureau. 500. 500، اه، وفي ال un dinar هذاك parc zoologique. اللي قافز ال un dinar هذاك، اللي قافز يلقى له حسابه، واللي نيه ما يعرفلوش، parce que l'insigne تاع ال un dinar مسطر كيما يحبوهم هما. مادام داروا ال un dinar هذاك ب l'insigne تاعو، على بالهم ولا حابين يقيسوه. هاي 300 عندك. وهذه محروقة ب 300000 في خاطر خوكم حسن. في خاطر بوتفليقه.